زكريا عاطفي. D'abord كنشكر مدينة تازا، كنشكر منظمي المهرجان الدولي للسينما المقهى، على الخصوص الدكتور عزيز. بالنسبة لي انا الحضور ديالي في هذا المهرجان هذا كمشارك وعضو في لجنة التحكيم ديال الافلام الوثائقيه، لانه كاينين جوج ديال المسابقات، مسابقة ديال الفيلم القصير fiction والمسابقه ديال الوثائقي. بالنسبة لهذه اللجنة هذه، يعني بكل صراحه، لانه انا تفاجات فاش قال مدير المهرجان سي عزيز على انه كانت 200 فيلم واختار منهم تسعود هو، donc غيكون اختار تسعود من 200 اللي غتكون هي جيده. كيبقى العمل ديال اللجنة انه كيفاش غتختار انت من تسعود اللي هي جيدة في 200؟ خصك تختار ثلاثة ديال الافلام، لانه الافلام متباريه. كاين le prix ديال السينما والصناعة l'industrie culturelle، صناعة ثقافيه، وكاين le prix ديال الاخراج و le prix le grand prix. Donc حنا finalement لقينا بزاف ديال الصعوبات، لانه تقريبا المستويات كتتشابه في الافلام كاملين، رغم انه كل واحد عنده خاصية ديالو، ولكن صعيب انك تختار. Donc في الاخر توصلنا على اننا غنختارين هاد الافلام هادو، وزدنا عليهم واحد la mention ديال واحد الفيلم، لانه حتى هو ما يمكنش تخليه، على الاقل تعطيه تنويه، لانه صعيب، لانه كان من المفروض الى كما دار فرانسيس فورد كوبولا في مهرجان ديال مراكش، كاع الافلام كلهم كانوا زوينين، كلهم عطاهم le prix. هذا من جهه. Bon، كيبقى المسائل ديال la fiction راه شفناهم، كانت نتسناو تا الناس ديال la fiction ديال الافلام القصيرة شنو غادي يقولوا. وكنظن باللي هذه الدورة هذه العاشره، اللي هي الدورة الذهبية ديال المهرجان الدولي للسينما المقهى، كيبقى عنده واحد الخاصيه، لانه فعلا مثلا البارح جميل انك درت واحد الصورة جماعية وحنا في مقهى، يعني كتحس بديك السينما ديال المقهى. لانه كان عندنا في كازا كاين واحد ولد الرقاب الله يرحمه يونس، كان صاحب واحد القهوة اللي اسمها ciné café، وهذا هو اللي جميل، انه كيجمعوا الناس ديال السينما وكيشاهدوا افلام وكيناقشوا الافلام، وهذا هو الحيز، وهذا يعني باش كيمتاز هذا المهرجان بالنسبة للمهرجانات الاخرى اللي كنعرفوها اللي كدوز وطنيا ودوليا. استاذ زكريا، شاركتوا في مجموعة ديال المهرجانات، يعني بالنسبة لكم شنو اللي يميز هذا المهرجان ديال تازا؟ واش كاين شي حاجة اللي ميزاتو على باقي المهرجانات؟ دابا اولا انه مهرجان كيدوز في تازا، وهذا هو الجميل، لانه تازا كنعرفوا الناس كاع كيسمعوا بتازا وكيهضروا على تازا، ولكن راه خص يجيو يشوفوا شنو هي تازا. يعني تازا راه تازتين، تازا العليا وتازا السفلى. واحد الناس ديال تازا اللي عندهم واحد الخاصية ديالهم، لانه هما من عندهم واحد كيف نقولوا حنا خلفية ثقافية واجتماعية قديمة بزاف عاد، يعني ناس عندهم باع وعندهم ثقل ثقافي واجتماعي. هذا الاول. والثاني هو انه المهرجان كيهتم بسينما المقهى، اللي كيختلف على المهرجان الاخرين اللي كاين الفيلم التربوي، الفيلم المدرسي، هذا الافلام يعني مختلفه.